السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم في مطبخ وحلويات أم سليمان حضر معكم بيتزا بطريقة جديدة، عجينة جديدة. إن شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، تجي بزاف هايلة. هاد البيتزا تجي خفيفة. واش نحتاجو في هذه الوصفة تاع اليوم؟ نبداو بسم الله بالمقادير تاع العجينة. عندي هنا مغرفة تاع خميرة الخبز، مغرفة تاع الأكل، نص كاس حليب يكون دافي. نخلط هاد المكونات. هنا نغلف هاد الخميرة مع الحليب. هنا نزيدو مغرفة تاع السكر، انا ما زدتهاش مع الاول، ثم زيدوها باش تتفاعل. تم ما تطولش معاكم. هنا زدت نص كاس تاع الزيت. انا السكر هذا وين حطيته؟ صح انتم حطوه مع الاول. مغرفة تاع الاكل تاع السكر. انا عندي خميرة الحلويات، عندي قيس 10 غرام، مغرفة صغيرة. عندي الزبادي اللي هو الياغورت الطبيعي، نحيل هذاك الماء ونحطوها. هنا هاد العلبة اللي استعملتها توزن 170، نتوما ديروا 100 غرام تكفي. هنا نخلط كامل هاد المكونات. نبداو نديرو الفرينة. نديرو الكاس الاول، ونخلطو بالفوي مانويل بالمضرب اليدوي، وزيدو كاس واحد اخر بلا كنت نساو الملح. نزيدو الكاس الثاني. دائما نبداو بكاس كاس باش ما تجيناش العجينه يابسه، تجينا دائما طريه. نزيدو الكاس الثالث. هنا نبدا ندخل يديا باش نحس العجينه، باش نحس القوام كيفاش يجي تاع العجينه، لازم يجي طري. درت الملح، ملح قيس مغرفه صغيره. هنا زدت نص كاس تاع فرينه. هنا نزيدو الفرينه بشويه بشويه حتى نتحصل على القوام اللي لازم. ما لازمش تجي تلصق بزاف، وما لازمش تجي يابسه. هنا هذا المقدار تاع العجينه تعطي لكم 2 قريصات تاع البيتزا. هنا زدت نص واحد اخر، بصح ندير بشويه بشويه.
هنا عندنا تقريبا 4 كيسان تاع الفرينة. هنا نخلوها تخمر، ومن بعد هنا العجينه هذه ما تعجنش، غير تلموها وخلوها تخمر مليح، وتبداو تخدموا البيتزا تاعكم. هنا نقسم على زوج، نخرجوا زوج قريصات تاع البيتزا يكونوا متوسطين. هنا عندي زوج سنوات تاع البيتزا اللي يدخلوا للفرن. هنا هذه السنوه اللي متقبه هي احسن سنوه اللي تستعملوها البيتزا. هنا نفتحها، ندهن هذه السنوه بشويه زيت وشويه فرينه، نفتحها كامل على السنيوه، ومن بعد نديرو لاصوص، نفتحها غير بيدينا. هنا فتحتها، تسيو تخدموا هذو الحواف تاع البيتزا باش يجيكم خشان شويه. هنا صلصة الطماطم تقدروا تستعملوا جاهزة، ولا تستعملوا اللي نديروها في الدار. تستعملوا الطماطم الطازجة مع نص حبة بصل وسنينة تاع الثوم وزعترة بشوية ملح وفلفل كحل. طيبوها في شوية زيت، طيبوها كي طيب، نحو هذيك الزعترة ورحوها. ولا ديروا الزعتر تاني تمليح، الزعتر احسن اذا عندكم مع الاخر، لكن الزعتر ديروه مع الاخر باش تقعد ريحته في لاصوص تاع البيتزا. ارحوها مليح وديروها في البيتزا. هنا البيتزا لازم تقبوها مليح، ما لازمش تنفخ، كل ما تجينا رقيقه كل ما تجينا مقرمشه. هنا ان نديرو الصلصه. هنا لا غارنيتور باش نزيدو فوق البيتزا، كل واحد يدير واش يحب. كاين يحبوا الناس اللحم المفروم، كاين يحبوا الدجاج، كاين يحبوها بالخضره وحدها، كل واحد يدير واش يحب. المهم العجينه اللي تهمنا في هذه الوصفه، هذه العجينه تجي بزاف شابه. هنا باش تجيكم الصلصه اللي يحب تجي الصلصه تاعو حمرا مليح، مع الاخر كي يجي حيميكسيها يدير مغرفه تاع الاكل تاع طماطم مصبره وهي سخونه باش طيب، ويمكسيها مليح يمكسيها قبل ويدير طماطم مصبره. اذا مكسيتوها مع الخضره هذيك اللون تاعها يروح لها، ما يقعدش احمر. لازم كي تمكسيوها وهي سخونه ترموا عليها مغرفه تاع طماطم مصبره، خلطوها مليح باش طيب وباش يجيكم هذا اللون شباب. مع الخير ديروا شويه زعتر. هنا ندهنهم كامل هذوك البيتزات، نتقبهم مليح بالفرشيطه وندهنهم بلاصوص طوماط، ونزيدوا هذه لا غارنيتور. قلنا كل واحد واش يحب يحط في البيتزا. المهم العجينه والصلصه، صلصه الطماطم والاجبان. احسن جبن للبيتزا هو الموتزاريلا. كما تقدروا تخلطوا مجموعه من الاجبان، ديروا الشيدر، ديروا الجوده، اي نوع تحبوه، لكن الموتزاريلا تبقى هي المفضله. هنا ندير كميه من الجبن، كميه قليله مع الاول، ومن بعد مع الاخر نزيد الفرن. كي نبداو نحطوا العجينه تخمر، حنا نشعل الفرن تاعنا يسخن مليح. لازم كي تحطوا البيتزا يكون الفرن سخون مليح، باش غير تحطوها مع تحتها خلاص طيب لكم شي 5 دقائق ولا ما تلحقش طيب البيتزا تكون محمره والفرماج هذا كيذوب ما تجيناش معجنه. تجينا باش تكون العجينه تجي مقرمشه وما تجيش طالعه بزاف. نديروها على درجه عاليه تاع الفرن ونحطوها من تحت ونعسوها، ما تطولش خلاص في الطياب، وتجينا مقرمشه وماشي منفخه. اللي يحب تكون البيتزا تاعو تجي منفخه يحطها في الوسط وينقص على النار باش تاخذ وقتها باش تتنفخ. هنا حطيت الطو، وحطيت الفلفل طرشي، وحطيت الزيتون الخضر والكحل. هنا تقدروا تستعملوا الفلفل الالوان الحمر والخضر والبرتقالي.
هنا مع الاخر زدت المايس الذرة كمية قليلة. هنا ومن بعد نزيدو كمية مليحة تاع الفرماج، الجبن كمية اللي تحبوها، وندخلوها في الفرن الطيب. قلنا ما تاخذش بزاف وقت، خلوها حطوها مع تحت 5 دقائق الطيب، ونشوفوا بعد ما نخرجوها كيفاش تجي هاد البيتزا تاع اليوم. هنا شوفوا بعد ما خرجتها زدت لها الفرماج. هنا الفرماج هنا اختيار، تقدروا ديروه مع الاول ديروا كميه كبيره، ولا تقدروا كيما درت انايا درت كميه صغيره، ومن بعد زدت كي خرجتها من الفرن زدت الكميه وعاود دخلتها للفرن غير قسم يذوب هذاك الفرماج ونخرجها. كما شوفوا بعد ما طابت تجي روعه، هذاك الفرماج يذوب، تجي بزاف بنينه وتجي طايبه مع الحواف، تجي حميمره الله يبارك وخفيفه وتجي مقرمشه. هذوك نقطعها معاكم وتشوفوا كيفاش تجينا من الداخل، تجي خفيفه ما شاء الله. ان شاء الله تعجبوا ولادكم، كما تعرفوا الولاد يموتوا على البيتزا. هذا البيتزا عجينه تاعها روعه روعه. شوفوا هنايا كي نقسموها، شوفوا النتيجه كيفاش تجي هايله. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم وتحضروها في ديوركم. الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.